نقول لك زوج كلمات في وجه الناس كل هنايا. باباك الله يرحمه، ها ومسحيها فيا، واعتذر امام الملأ كي سبيت الموتى، فهمتي؟ تسمحي لي اختي، ومن القلب راني نادمة ونستاهل السب، parce que باباك ميت ما عنده ما داني. انت ما جبدتيش مواليا باش نجبد لك مواليك، و même جبدت لك باباك انت ما جبدتيليش مواليا. هذه انا شوفي، انا نيشان، ماشي باش نضرب لك الشيطه، ها، mais الحق حق. ولو شوفي، ننتقد نفسي ولو كان على نفسي. ما عنده ما جبني الانسان الميت. اذكروا محاسن امواتكم. الميت نقول عليه الله يرحمه، فهمتي؟ بصح باش تجي تهضري لي على الدراهم ونردك راجل، انا قلت لك حبيبتي ردي رجال تاوعكم اللي عندكم، في رجال اللي عندكم، رجال صح اللي زي.